دو منٹ کے لیے بیٹھ جائیں اسی اپنی جگہ پہ سبھی بیٹھ جائیں دو منٹ کے لیے آ گئے سب چلو کھڑے ہو جائیں گے سفید درست کر لیں <applause> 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 الله اكبر <applause> الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض والأرض الله العزيز الله سمع الله لمن حمده الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ما يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا صراط مستقيم صراط الذي أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتقول الجبال العين المنوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك هي نار حامية. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله سبحان الله اللهم صل على محمد وعلى ال سيدنا وحبيبنا ومرشدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل سل وسلم دائما عبدا على خيرك خلق كلهم استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا زلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإمام والعادل والخير والطاعات واتباع سنن سيد الموجودات رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء اللہ ہم حسابا حساب یسی واسع حاصبنی حساب یسی لا واسی الا انت اللہ انی کنت من الظالمین مولا کریم ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما مولا کریم تمام شر و فتن سے محفوظ فرما مولا کریم پورا مہینہ رمضان المبارک کا وہ سستیوں میں اور کوتاہیوں میں گزار دیا ہے مولا کریم ہم کو معاف فرما جو بھی عبادتیں کی ہیں مولا کریم وہ تلاوت کے ذریعے سے ہو نمازوں کے ذریعے سے ہو یا ذکر اللہ کے ذریعے سے ہو مولا کریم سب کو قبول فرما مولا کریم ہم سب کو قبول فرما مولا کریم ہم سب کو خوش اور خضور اور اخلاص کے ساتھ پنج وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ دائمہ اچھی صحت تندرستی عطا فرما مولا کریم ہم سب میں آپس میں پیار محبت اتفاق اتحاد پیدا فرما مولا کریم پوری دنیا میں امن و امان قائم فرما مولا کریم مسجد اقسا کو آزاد فرما مولا کریم تمام مساجد کی حفاظت فرما مدارس اسلامیہ کی حفاظت فرما مراکز کی حفاظت فرما مولائے کریم جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں سب کی مغفرت فرما مولائے کریم ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما مولائے کریم ہمارے شاہد پردھان جی کے والد محترم اور علی بھائی کے والد محترم راجو بھائی کے والد محترم اور ان کی پھوپوں اور جس ہم سب کے پورے مجمع میں جس, جس کے والد یا رشتہ دار دوست احباب اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں مولا کریم سب کی مغفرت فرما مولا کریم ان کی قبروں کو نور سے منور فرما جنت الفردوس میں اعلیٰ اور بہترین مقام عطا فرما مولا کریم پلسرات کا راستہ آسان فرما میدان محشر کی شدید گرمی سے حفاظت فرما مولا کریم عید کے بعد بھی ہم سب کو اپنا حکم ماننے والے بنا پنج وقتہ نمازی بنا خوش اور خضو اور اخلاص کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما مولائے کریم ہمارے گھروں میں دین کے دائی دین کے شیدائی پیدا فرما مولائے کریم بد دینی سے حفاظت فرما مولائے کریم ہمارے اخلاقوں کو درست فرما مولائے کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنتوں پر عمل کرنے والے بنا مولا کریم ہمارے ملک ہندوستان میں بھی پیار محبت والا ماحول پیدا فرما مولا کریم شریروں سے حفاظت فرما شیطان کے شر سے حفاظت فرما مولا کریم ہم سب کی حفاظت فرما ہم سب کو قبول فرما ہم سب کی مغفرت فرما مولا کریم حاضرین مجلس میں جس کی جو بھی دل جائز تمنائیں ہیں جائز مرادے ہیں جائز ارادے ہیں مولا کریم ان کو مکمل فرما ہماری دعاؤں کو اپنے لارل حبیب کے صدقے اور تو قبول منظور فرما و اللہ تعالی علاخی رکھل کی محمد و علیٰ عبیتی عرص اجمعین بے رحمتی کا رحم کرسی اٹھا ل جو باہر ہیں وہ اندر آ جائے الله أكبر, الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله المنعم الأكبر وفى الأجور وبس السرور بيوم عيد المنور الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الشافي يوم المحشر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن زكى نفسه وطهر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فيا معشر الإخوان قال نبينا صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فاشكر الله تعالى فيه بأداء صدقة الفطرة فإنها واجبة على مالك نساب عن نفسه وطفله الصغير نصف ساع من حنطة وساع من تمر أو شعير الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد واستحب لكم أن اغتسلوا واستقاوا وتطيبوا والبسوا أحسن ثيابكم وكلوا قبل الصلاة من تمر أو شيئا حلوا واسعوا إلى صلاة العيد وكبروا في الطريق سرا واستمعوا بعد الخطبتين فتزوفوا في الدارين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يزلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وسلم خصوصا على أول الصحابة وأفضلهم بالتحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى أوري الأحباب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى أكمل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أمير المؤمنين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عميه الشريفين بين الناس محمد والعباس رضي الله تعالى وعلى سائر الصحابة والتابعين رزوان الله تعالى عليهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك مجيب الدعوات اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منه محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى اجل و اتم وأكبر اكبر